چلاب موديل قديم توفر عندي، چلاب مال اهلنا، هذا مال حبايبنا قبل، مال نسواننا قبل. هذه كانوا ما يلبسون فوطه اذا ما يحطون فيه چلاب. هذا الچلاب الصغير مو الكبير، الصياغة مالته كلش حلو. هو هذا صغير اكثر شيء ماشي دائما، كل ما تجي مرة او حجية للمحل، امهات نسواننا قبل، الا چلاب صغير. يابا هذا الكبير يبين وبارز بالفوطه مالته، لا الا صغير، ولا تاخذ هذا الناعم. بس هو اكثر شيء ماشي والطاش عندنا هذا ابو الدمعه، يجي بيه شذرة زرقاء وبيه ليرة. هذه من انا نشده بخيط بالفوطه، وهذا الثاني يچلب على الجهة الثانية، بحيث كلش حلو يجي ويا الفوطه وبارز ومبين من تمشي برا او تروح عن حبايبها، يبوعن على الفوطه مالتها حاطه بيه چلاب، كلش بارز واللمعه مالتها. وعندي هذا هم موديل يجي بيه شذرة زرقاء وهم مالتي الليرة، وهذا الچلاب مالته والصياغه مالته كلش حلو. هذين الچلاليب ناعمة مو خشنه، وهذا الچلاب النقش مالته والليره هم مالته تخيطينه منها بالفوطه من جهه، وهذا الچلاب مالته هذا اللي هو.